بسم الله وما شاء الله وتبارك الرحمن. محلات الأحسن ها ما رايحين كل شركة توصيل اليوم. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ربي يدوم النعمة ان شاء الله. fourgon معمر ومازال في الحانوت، نزيدو نسرجو fourgon شركة التوصيل. هذا كل الثقة والمصداقية، والحمد لله يا ربي. وربي يهدي شي ناس، ربي يهديهم، نطلب لهم الهداية ان شاء الله. هذا ما نقوله، وربي يعيننا ان شاء الله، وربي يعينكم ان شاء الله بالحلال ان شاء الله، وربي يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله. كما قلنا لكم هاي شركة التوصيل اللي نتعاملوا معها احنا، الثقة والمصداقية ثاني تخدم ما شاء الله، سلعتك ما تروحش. روح الله يبارك. هاي la commande تاع الناس، بربي ان شاء الله اليوم نبعثوها après 2 jours 3 jours حسب الولايات. عندنا 58 ولاية لهنا. رانا وصلناهم لهنا، هاي فرغنا ال fourgon، لحقنا بشركة التوصيل. هاهم الله يبارك ما شاء الله. 2 jours 3 jours يوصلوا لماليهم ان شاء الله. هاي شركة التوصيل، هذه ثقة ما شاء الله، تخدم ما شاء الله، بريد سريع هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.